السلام عليكم شيخ. عليكم. شيخ، بشرفك عاد اقرا شعر؟ يلا يلا، خربانة خربانه، تفضل. فدوة لقلبك، والله تعبت في 86 بيت، صار لي اسبوع اكتب بيهن. بس. ما بقيت لا انا بيهم، ها؟ المن؟ للوهابيه، ما بقيت لا انا بيهم لا ربهم لا مؤمنين لا صحابه. بس واحد بس ما لا لا. بي. لا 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 لا، كله من كتبهم. اي بس خب ما بي يعني الفاظ مو زينه. لا لا، ابد والله لا، بس روايات، نص الرواية مذكور يعني تقريبا بيها. طيب تفضل. بس يلا. بطريق الشعر. يلا تفضل. بس اول اربع ابيات على الرومانسيين بيهم، يعني مو عبالك عليك، حتى انت حكيت بلسانك شيخ. زين. خلافة على الخلافة بس راح ومضى، ليش تفتح الملف وتسوي فتن؟ تدافع عن علي لو عن الرسول وهم ارواحهم متنعمة بجنة عدن؟ دسكت حبيبي وعوف لك هذا الخطاب، لاكع الخمرة وتحسبها لبن. ابلش بالنبي الذباح لو بعائشة اللي لدت السم بالبدن؟ لو اطمطمها وبالاحضان اجيك، اترك الساحة الك بس للطعن. كذبتكم شتلا بتت من شيوخ البلاء، عمرنها اثنين من عندهم اجن. انسقت من بيت المحارم والمجون، انسقت من نال مية طول الزمن. شيخ جدورك شيخنا، هاي شجرة عمرت من 1000 عام، جايكم هاليوم ادفنها دفن. جايكم زلزال مو هادي اجيت، جايكم قلاع للجذر العفن. جيتكم نقمة، اجيت لكم بلاء، هدم التوحيد تعتبروه حصن. اسمعوا اوصاف تسمونه اله، عنده رجل وشعر وايد وبطن. خلصن الاوصاف؟ لا، ظل عنده ذيل، عنده حجم وبعد وكتله ووزن. لو قعد على العرش يجي من ثقله اطيط، تبارك الرحمن يرجنها رجن. الله اكبر عيب تذكر بالصلاه، الله اكبر عيب تذكر بالصلاه، الله اصغر هاي يلقفها الفطن. نزل من عرشه اجاه للسماء، قل لي الاكبر بيهم وياه تظن. انتهى التوحيد، هدمنا الاساس، انتهى هذا الدين يا دين البقى. اعتذر ما خلصت، بقت بعض الامور راح اصفيهن الك بس.